نتنقل يا جماعة لسورة آل عمران، وهي سورة زي ما هنشوف بإذن الله سبحانه وتعالى الله عز وجل بيغير فيها بوصلة الشخصية المتلقية للقرآن تماما، عشان تبقى شخصية قادرة ان هي تتلقى المنهج الإسلامي. المنهج الإسلامي يا جماعة منهج شديد القوة، الشخصية اللي بتتلقاه لازم تتغير. فالله عز وجل في سورة آل عمران بيغير الشخصية تماما، وتلاقي الآية 23 الله عز وجل يقول: بسم الله الرحمن الرحيم: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. يعني إيه يا جماعة ليحكم بينهم؟ بصوا يا جماعة، احنا مش هنضحك على نفسنا. يحكم يعني هو الحكم، هو الفيصل، مين اللي يدير الدولة ومين اللي ما يديرش الدولة، النظام الاقتصادي ده نشتغل بيه ولا لأ، والنظام ده ما نشتغلش بيه ولا لأ، مين نعاديه ومين نبقى أصدقائه، ومين نحارب ومين ما نحاربش. القرآن والإسلام الفيصل، الحكم. أتجوز دي ولا ما أتجوزش دي، حصل طلاق أتصرف إزاي، الحكم هو القرآن، الحكم هو الإسلام. إيه اللي يتعرض في التلفزيون وإيه اللي ما يتعرضش، ايه اللي يتدرس في مدارسنا المصونة وايه اللي ما يتدرس. اي حاجة تشكل على الناس يا جماعة، اي حاجة بتسبب معضلة عند الناس، الحكم فيها هو القرآن. الراشدون.